وناضوا تضامنوا معاه البوليس. واش واحد جايين يديروا ليه الافراغ غيجيبوا ليه جيش ديال البوليس وجيش ديال القوة ديال ما عرفت شكون اللي غادي يخرجوا. واللي مشاو فيها هما ثلاثة الاولاد ديالي. الاولاد جاو قالوا لهم باننا الوالدة ديالنا ما عندهاش فين غادا تسكن، صبروا علينا حتى تدير. والهدف ديالهم سلخوهم، ضربوهم، شرقوا عليهم حوايجهم وجروهم للكوميساريه وداروا لهم اللي بغاو في المحاضر. هذا الشيء اللي كاين، ما عندها حتى شي اساس. هذاك الشيء هو على واحد ليه ديال لان خوهم الصغير في 20 فبراير علاش جروه داروا ليه هذيك الحالة. حمزة لان كيندد وكيدير الشعارات جروهم كاملين. هما الغرض ماشي بهم هذا الشيء، بهم حمزة، هدي حمزة اللي بهم، ما بيهمش شي حاجة. وكاع دوك المناضلين اللي دابا شادينهم كل واحد دايرين ليه سبه، واحد لانه داير هكا تحية على واحد الشعار اللي هو كيمس الدولة، ناضوا قالوا داير على الشعب واحد الشعار، قالوا لفقوا ليه اغتصاب ولفقوا ليه، هو ماشي هو اللي ما داير كاع حتى شي حاجة على قبل هذاك الشعار اللي هو داير. الاينوسي حسن هو اللي هينوسي حسن هو اللي داير هذيك، دايرين ليه على قبل داك الشعار اللي هو وقف ودار عليه هكا، على قبل هذاك الشعار علاش شدوه. معاد لا حقاش يغني عليهم، على ما كايناش حرية التعبير. وقال لك حنا في البلاد ديالنا حرية ديال التعبير، فينا هو؟ والعدل، العدل فينا هو؟ اللي كيبقى يدخل بنادم سير واجي وسير واجي، فينا هو هذا العدل؟ فينا هو؟ ما كاينش العدل، ما كايناش العدالة. نهائيا كيتسناو تليفون اللي غيجيهم يقولوا لهم اشنو غديروا، هذا هو العدل. ايوا باش يديو ليا ثلاثة الاولاد، هذه كاينه في شي دولة يجروا ليا ثلاثة الوليدات ديالي وحنا عندنا مشاكل، يجروا ليا ثلاثة الوليدات ويدخلوهم ليا للحبس باش يجيبوا ليا نيو في الارض. وعمرني ما غنجيب نيو في الارض، عمرني. بالعكس هذا كيجي يصمدني ويزيد واخا نموت على هذا الشيء وهاد الحركات انا غنموت وسط منها. وعاش الشعب ويبقى الشعب وينصر الله الشعب. تحية تحية.